بعد سنوات من التجارب والاختبارات نجح بوتين أخيرا في إضافة صاروخ استثنائي إلى سلسلة ترسانته النووية. الأمر يتعلق بصاروخ من نوع كروز يحمل اسم بوريفاسنيك. هذا الصاروخ هو صاروخ مجنح يعمل بالطاقة النووية. أبرز ما يميز هذا الصاروخ هو قدرته على التحليق لمسافات غير محدودة، وذلك بسبب محركه النووي المصغر والذي يسمح له بالبقاء في الجو لفترات طويلة للغاية. حسب أحدث اختبار له قطع هذا الصاروخ مسافة 14 كيلومتر خلال 15 ساعة، أي ما يضع في مصاف الصواريخ الأطول مسافة في العالم. ميزة أخرى تزيد من قوة هذا الصاروخ هي قدرته على التحليق على ارتفاعات منخفضة وفي مسارات أيضا غير متوقعة، ما يجعل من الصعب على أنظمة الدفاع الصاروخي الحالية سيما الأمريكية منها اعتراضه. وفوق كل هذا فإن هذا الصاروخ ينتمي إلى مجموعة الصواريخ النووية، حيث يستطيع حمل رأس حربي نووي. الإعلان عن إطلاق هذا الصاروخ يأتي ثمرة مسار طويل لم يكن مفروشا بالورود، حيث واجه مشروع هذا الصاروخ منذ إطلاقه عام 2016 تحديدا واجه تحديات عدة، بل إن بعض تجاربه كانت فاشلة مثل تلك التي أنجزت عام 2019 وانتهت بوقوع انفجار كبير كان أسفر عن مقتل 5 علماء نوويين روس. غير أن روسيا استمرت حاولت مجددا، حيث أعلن بوتين عن نجاح الاختبارات الحاسمة والتحضير لنشر هذه الصواريخ على المنصات الأرضية للجيش الروسي.
العالم.